سمعوا الناس اللي كتاخذ ال récépissé الاول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس ومازال كيتسناو. سمعوا شنو كيقول القانون، حط لكم l'affiche هنا باش تشوفوها. وهذا الشيء راه كاين في ال service public.fr. Ok. Alors, قال لك première demande de carte de séjour, vous recevez un récépissé d'une durée 4 à 6 mois, permettra l'instruction de votre dossier par la préfecture et la fabrication de votre titre de séjour. Le récépissé peut être exceptionnellement renouvelé pour 3 mois maximum. شنو كيقول؟ قال لك la demande الاولى ديال la carte de séjour، قال لك غيعطيكم واحد ال récépissé اللي فيه بين 4 شهور حتى ل6 شهور. وقال لك هاد le délai ديال l'instruction تاع باش يتقاد ال dossier ديالكم وتفابريكا la carte ديالكم، يعطيوكم la carte ديالكم. وهاد ال récépissé قال لك peut être exceptionnellement بالعربيه، والله العظيم الا تلفنا كاع. Exceptionnel زعما مؤقتة ولا شنو، ما عرفت. المهم exceptionnellement renouvelé، باش تغونوفلا غير pour 3 mois maximum، يقدروا يزيدوكم 3 شهور maximum. نتوما راه كتشدوا ال récépissé الاول، الثاني، الثالث، الرابع، عام، وكتقول ليه شنو كدير؟ قال لك راه مازال كتسنى، راه كيعطيوني récépissé، علاش نبرزطهم؟ المهم ها القانون شنو كيقول، غنخلي لكم الورقة هنا تشوفوها وانتم حكموا، ديروا اللي عجبكم. انا كنقول لكم اللي كيقول القانون، حيت بزاف ديال الناس كيقول لك راه المحامي قال لي لا، تسنى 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 تسنى. انا ما كنعممش ولا كنقول المحامي ما كيديرش خدمته ولا شي حاجه، حيت كل واحد كيتحمل المسؤولية ديالو. ولكن باش تسنى récépissé في récépissé في récépissé في récépissé راه ماشي من صالحكم، حيت راك هنا في القانون في فرنسا كيقول لك au bout de 4 mois كيتسمى un refus implicite، رفض ضمني. لهذا فاش كيعطيكم récépissé الاول، من بعد كيزيدكم واحد 3 شهور وحده اخرى، حاولوا تمشيو لل tribunal administratif ولا كتصيفطوا la préfecture directement باش تعرفوا علاش ال dossier ديالكم، علاش ترفض هاد ال dossier ديالكم. حيت كما كيتسمى، كما قلت لكم، au bout de 4 mois كيتسمى refus implicite. فاش ما كيجاوبوكمش la préfecture au bout de 4 mois، تما كتسوليسيتيو le tribunal administratif. Ça sert à rien باش تسناو عام عامين وانتم كيعطيكم في récépissé يات. لهذا اي واحد عنده récépissé الاول، من بعد زادوا واحد 3 شهور الثانية ومازال كتسنى، انا علمتك وانت دير اللي عجبك. هادشي اللي كاين الاخوان، ونتمنى ال message يوصل ونتمنى تبارطاجيو هذه المعلومة للناس. هادشي اللي كاين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.